زكية، بنت يا زكية، انت يا بنت، انت يا بنت. ايه رأيك؟ مش حلوة؟ حلوة؟ منين جبت الهباب ده يا بنت؟ ايه ده؟ انت زعلت؟ مين اللي فتح عينيك على المسخرة دي؟ انطقي. عاوز ابسطك يا سي احمد. الله، تبسطني؟ داني بقى اللي هبسطك. يا خرابي، ده ما يتحط. الحقيني يا مرات خالي، احمد هيموتني. ايه جرى ايه يا مرات خالي؟ شايفة يا اما البنت حاطالي مسخرة في وشها، حاطالها احمر زي بتوع المولد. كنت عاوز ابسطه يا مرات خالي. البنت دي مالهاش قعد في البيت يا اما. ليه كده يا احمد؟ قسما عظما يا اما لا ارمي عليها اليمين. يمين؟ استغفر الله العظيم. روحي اغسلي وشك يا زكية. تعالى معايا يا احمد، ربنا يهديك، تعالى.